في حفل منشدنا الكبير السنة في دوب ابتدى الموال والجو صافي، لكني يا شعار ما هي وافي، الوقت قاسي والمواقف لهلا انتهى وقت المجامل فالقصايد كل شاعر عندنا يحسب حسابه الله يديم افراحكم يا المره واللي يضر اصحابنا الله يضره انتم لكم فالارض ماثر وجره والوقت قا انت اسمك زيد كيف تصير زايد ما نشوفك غير لا شفنا سحابة تركي وقف جنب شاعر عتيبة هذا الصحيب اللي يقدر صحيبه لأنه مطيري من رجال عريبة الوقت قاسي والمواقف لهلا كان تركي عاد من ريشه شرايد نعرفه ما هو من أحفاد الصحابة يا لا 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 يا لا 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 الوقت قاسي والمواقف المواقف اللي فيه طالة ونوماس ما نعتذر دونه ولا نرخي الراس لا تصير مثل ابليس وتفرق الناس الوقت الهروج العوج ما منها فوايد لا تصير سالفه جابه بجابه انا ادري انكم مبعدين المراميس وحنا ترانا كاسبين النواميس والله واعلم يا المطيري من ابليس الوقت قاسي والمواقف لا انتبه ترجع علينا رون سايد واسحبك باذنك واسلمك النيابه يا لا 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 الوقت قاسي والم يا ابن الحلال ارتاح لا تمتحني وتشوف لك علم يزعلك مني انا دمي له انت ماني بجني الوقت قاسي أبكانا صعب على مثلك وشايد خلاها يا زيد وقفه وانقل